المستمرة والدرجة العالية من مستوى الاحتياطات الأمنية والإجراءات التي لا يغفل عنها أي مراقب. مع كل ذلك تقع مثل هذه الاعتداءات الإرهابية في فرنسا. لماذا؟ أين الخلل؟ هي فرنسا فعلا كان عندها إشكالية في القديم في المنظومة الأمنية. يعني كان في مثلا تعارض بين بعض القوانين التي يعني تحافظ على الحريات العامة، وتعارض أيضا بين القوانين الأمن القومي. يعني هذه ليست هي المرة الأولى التي يقوم بها شخص يعني تعرفه الحكومة وتحت رقابة الحكومة في مثلا في موضوع الكنيسة السابق الذي قام 2 معروفين لدى البوليس بهجوم على الكنيسة وقتل القسيس المسن. واحد فيهم كان تحت المراقبة وكان تحت هذا الجهاز الإلكتروني للمراقبة، ولكن أصدر قاضي بإزالة هذا جهاز التعقب في الصباح لمحافظة على حرية هذا الشخص، وبناء عليه قام بهذا العمل. هنا في تعارض بين المحافظة على الحريات العامة وبين ما تم تصنيفه كمصدر إرهابي خطير. أيضا هذا الشخص الذي قام بالعملية أيضا معروف لدى الجهاز الأمنية. في بعض الروايات بتقول أنه هو معروف لدى أجهزة المخابرات، في روايات تانية بتقول أنه هو كان يرتكب جرائم صغيرة. على كلا الحالتين حتى لو الأجهزة الأمنية متأهبة، كل هذا لا يحول دون وقوع العمليات الإرهابية، لأن صعب جدا الحيلولة دونها بنسبة نجاح 100%، لأنه أصلا كمان يعني استهدف أماكن رخوة. يعني هذا مكان يعني أستاذ صلاح، إلى ماذا يشير تكرار مثل هذه الحوادث؟ يعني هل نحن أمام أساليب جديدة للإرهابيين، أم هناك خلل وضعف في المتابعة والإجراءات الأمنية، أم هناك استهداف خاص لفرنسا؟ ما هي خصوصية فرنسا، أسباب هذه الخصوصية التي تحظى بها فرنسا؟ فرنسا ما فيهاش أي خصوصية، هي زيها زي أي دولة تانية، لكن أنا بقول لحضرتك كان في خلل أمني موجود، خصوصا في أجهزة الاستخبارات لديها كان فيها مشاكل. التنسيق في تنفيذ العمليات اللي بيسموه اوبريشنال بين الجهات المختصة لمكافحة الإرهاب، كان في غياب وفي تنافس بين بعض الأجهزة. ده تم استدراكه الآن، يعني الآن، ولذلك هي حتى تم رفع حالة الطوارئ منذ فترة. وبعدين تم تعديل، وهذا هو الأهم، تم تعديل القانون الذي يمنح الشرطة نفسها بعض الصلاحيات حتى لا تغل أيديها. وهذا القانون أنا في تقديري أنه حيساعد الشرطة كثيرا على إيقاف مثل هذه العمليات. يعني الشرطة الآن يسمح لها بتفتيش المنازل، مراقبة الأشخاص وتقييد حريتهم إما في بلده أو في بيته دون إذن قضائي، غلق المساجد إذا استلزم الأمر وثبت تورطها في بث رسالة الكراهية. يعني من الأيام القليلة تم أيضا طرد بعض الدعاة الذين ينشرون الفكر المتطرف. ولكن زي ما قلت لحضرتك، هو كل دي إجراءات أمنية، لكن ده لا يمنع موضوع أن الفكر نفسه، الفكر السام للإسلام السياسي وفكر السلفية الجهادية المنتشر في فرنسا. فرنسا لديها أكثر من 10,500 على قوائم المراقبة الحكومية. طبعا هذا الرقم خطير. يعني لابد أن الأجهزة تبدأ في عملية الأولويات، من تراقب ومن هو أكثر خطورة ومن هو أقل خطورة، وساعات بتحصل مشاكل في تحديد الأولوية نفسها، وبناء عليه ممكن أي حالة من دي تحصل. نعم. ينضم إلينا الآن من باريس سيد وليد عربيد، أستاذ العلاقات الدولية. أهلا بك أستاذ وليد. يعني لماذا تتكرر مثل هذه العمليات في فرنسا رغم حالة التأهب الأمني القصوى في البلاد؟ يعني أولا يجب النظر بأن فرنسا صحيح بأنها تتأهب وأن لديها قوات أمنية تراقب عن كسب الحركات المتطرفة في فرنسا، ولا سيما كما ذكر الزميل أن هناك 22,000 موضوعين على لائحة أس يعني تحت المراقبة الأمنية من قبل
في السجون الفرنسية، ولكن العملية بحد ذاتها هي عملية بأن الإرهاب هل هو من الإرهاب بالذئاب المنفردة، الذئاب التائهة، قام بهذه العملية لقتل يعني المسؤولين الأمن، يعني الشرطة، بعض أفراد الشرطة الذين كانوا يقضون عملية رياضية بدون أسلحة. وهذا يدل على أن الإرهاب في فرنسا لم يكن نائما، بل أنه يتربص الفرص حتى يقوم بعمليات مثل هذه العملية. أستاذ صلاح، 3 حوادث منفصلة، المنفذ واحد، هناك فارق زمني، الرجل معروف لدى الأجهزة الاستخبارية، عن أي نوع من الرقابة نتحدث؟ ما قلت حضرتك، يعني زي ما قلت، يعني هي العمليه فيها اشكاليه شويه في موضوع الرقابه. اكيد في يعني من الناحيه ديت في قوانين، يعني الشخص نفسه لما بيكون مصدر تم تحديده ان هو مصدر خطر، ولكن ممكن يكون تم تصنيفه ان هو مصدر خطر غير آني في حدة أولوية أخرى، وبناء عليه استبعدت الشرطة مثلا ان هي تراقبه عن كثب فثبته، وبعدين يبدو حتى من شهادات الشهود الجيران مثلا بيقولوا انه شخص لطيف عادي دائم الابتسامة، كان في الصباح ما بانش عليه اي علامات مريبة، اسقى او يعني ضرب ودى اخته للمدرسة، يعني باين عليه شخص طبيعي. ايضا استخدامه المرة دي ما صارش اي شكوك مختلفة شوية عن العمليات السابقة. يعني عمليات داعش دايما كان يروح يأجر سيارة وبناء عليه او يبات في فندق مثلا، كل الامور ديت الامن خد باله منها، فموضوع تأجير السيارة اصبح يثير المخاوف لدى الشركات وايضا لدى اجهزة الامن المتابعة. لو اقام في فندق ايضا يثير الشبهات. اما هذا رجل يعيش في نفس المكان، يعني قاطن طبيعي، لم يؤجر الحافلة بل ذهب وقتل شخص وثم أخذها بعد ذلك. ولكن هذا الشخص له تاريخ إجرامي، هذه العبارة التي تتكرر بعد كل هجوم إرهابي. المنفذ له ميول إرهابية متابعة من الأجهزة الأمنية. هذه المرة المنفذ معتقل سابقا بجرائم جنائية، سرقة ومخدرات. كيف تنظر إلى انتقال هؤلاء من السرقة والمخدرات إلى التطرف الديني والإرهاب؟ في ارتباط يا أستاذي، في ارتباط شديد جدا بين الجريمة وبين الإرهاب، بين المرض النفسي وبين الإرهاب، أو بين كلهم بيمروا بعدة مراحل كده، بتبدأ من سلم واحد إلى أن ينتهي إلى التطرف العنيف. عنده بعض المظالم، عنده إشكالية في الهوية، ثم بعد ذلك مثلا سجل إجرامي أو تعب أو مرض نفسي، لابد أن يصحبه في نفس الوقت اعتناق فكر اللي هو الايديولوجيا، سواء ايديولوجيا يمينيه متطرفه لليمين المتطرف، او ايديولوجيا سياسيه، او ايديولوجيا الاسلام السياسي او السلفيه الجهاديه. طبعا كل ده مصحوب بوجود شخص كاريزماتي صاحب حضور قوي يؤثر عليه، وكما تفضل الزميل ان هو ممكن يكون يا اما يقابل الناس ديت عن طريق السجون مثلا، او خصوصا ان هو كان في السجن قبل ذلك، او قابلهم اونلاين، ممكن يعني احتمال كبير ان هو يكون تم تطرفه او ادلجته بالاستماع لبعض المواد الاعلاميه لتنظيم الدوله، او من خلال حد من الخارج. نعم استاذ وليد، المطالبه باطلاق سراح صلاح عبد السلام هذا ربما يدحض روايه الذئاب المنفرده، وربما يضعنا امام فرضيه العمل المنظم من حيث التخطيط، بنك الاهداف. هذه العمليه كما كانت العمليات ايام الرئيس السابق فرانسوا هولاند بالباتاكلون، او بمحمد مراح بتولوز مع الرئيس ساركوزي، بان فرنسا ستكون دائما تحت المجهر الارهابي. نعم، اشكرك جزيل الشكر سيد وليد عربيد، استاذ العلاقات الدوليه، كنت معنا من باريس، شكرا جزيلا لك. استاذ صلاح، انتهاء معظم هذه العمليات بمقتل المهاجم وضياع كثير من المعلومات التي ربما تكون مفيده في ملاحقه الاعضاء المحتملين المشاركين في مثل هذه العمليات، من تخطيط إلى مساهمة في التنفيذ، وربما الاعتقال يمنع هجمات إرهابية جديدة. كيف تفسر الأمر؟
ما فهمت السؤال، يعني عندي سؤال مرة أخرى. انتهاء هذه العملية وغيرها من العمليات بمقتل المهاجم، هذا يضيع علينا كثير من المعلومات التي ربما تساهم في معرفة من شارك، من خطط، من ساعد في تنفيذ هذه العملية، ربما أيضا يمنع عمليات قادمة. ده صحيح، ولكن ايضا في الوقت نفسه هناك يعني ليس الشخص نفسه هو يعني هو الدليل الوحيد اللي بتبحث عنه الشرطه في البحث والتنقيب عن الادله في عده امور اخرى. ممكن اجهزه مثلا اجهزه الكمبيوتر، مراسلاته، انشطته على الانترنت، جيرانه، اهله، كل دول، وايضا حتى الشخص نفسه اللي موجود لو انت حتى يعني قبضت عليه احيانا كثيره بيصعب حتى استخلاص الاعتراف منهم. صلاح عبد السلام الى الان بقاله سنين يعني محير الشرطه الفرنسيه والبلجيكيه وما زال قيد التحقيق، ورافض وبيستخدم ايضا الحقوق التي تمنحها الديمقراطيه في الغرب لضربها تماما، بيمتنع عن، وطبعا هي قوانين أوروبية تمنحه حقه في الامتناع عن الجواب، وهو من سنين ولا يستطيع أحد استخلاص منه أي إجابة إلى الآن. أستاذ صلاح، يعني هل نحن أمام فشل واضح للخطط الحكومية في محاربة الإرهاب، محاربة الفكر المتطرف؟ ألا تساعد بعض الإجراءات الحكومية الإهمال والتهميش المتعمد لبعض المناطق دون غيرها إلى نمو هذا التطرف؟ في بعض يعني في طبعا في بعض على حسب كل دولة، بس هناك في تقصير من بعض الدول لعملية إدماج المهاجرين في داخل الدولة، تعليمهم على سبيل المثال الهوية الوطنية والانتماء الوطني، وعدم تركهم لهذا الفكر والانزواء داخل مجتمعاتهم المغلقة. في بعض الدول بتفشل في هذا، ولكن الناس بدأت يعني تدرك خطورة الانعزال. بريطانيا مثلا الآن بدأ موضوع تدريس منهج لموضوع التدريب على الهوية البريطانية والقيم الأوروبية. فرنسا بدأت تحذو نفس الحذو، مشاريع تنموية للمجتمع نفسه وخلق فرص عمل للشباب ليكونوا جزء من النسيج الاجتماعي العام، أيضا بتعمل على بعض الدول. لكن أنا بتهالي هو الأخطر من ده واللي المفروض الناس تركز عليه أخطر في الدول الأوروبية هو موضوع الإصلاح القانوني. هناك بعض القوانين تحد فعلا من عمل الشرطة، ما بتستطيعش الشرطة أنها تعمل فيها، حتى لو شخص مشتبه به لا تستطيع أن هي توقفه. حتى ساعات بعض الأجهزة الأمنية بيأتي لها بعض النصائح المخابراتية دوليا ولا تستطيع أن تتحرك داخل إطارها، رغم أن هذا الشخص ممكن يكون خطير في بلده الذي انتقل منها، والأجهزة الأمنية في البلد الأم بتنصح مثلا الحكومة هنا، ولكن لا تستطيع الدولة أن تتحرك لأن هذا الشخص في إطار قوانيننا بتكفله بعض الحريات. وهنا أسألك عن دور الجاليات المسلمة، المساجد، الأئمة. هناك أضرار كبيرة يتسبب بها هؤلاء للمسلمين والجاليات المسلمة. كيف يجب التعامل من قبل المفكرين المسلمين، الجالية المسلمة بشكل عام، الهيئات الدعوية في هذه البلدان؟ طبعا المسلمين في أغلب أوروبا أغلبهم يعني نسبة 90% منهم ناس معتدلين ويساعدوا الشرطة، وجزء من الحرب على الإرهاب والتطرف لا يمكن اتهامهم على الإطلاق. معظم المساجد تتعاون مع الشرطة، بتساهم في عملية برنامج بريفنت أو برنامج منع التطرف. أيضا في دول كثيرة أيضا المسلمين هم جزء أساسي من هذا من المكافحة، ولكن لا تزال هناك بعض يعني الجيوب هنا وهناك لا زالت تنتمي لمثل هذا الفكر المتأسلم وتحاول أن تعزل المسلمين وتستغل أي فرصة أيا كانت شكلها لعزل المسلمين وتعزيز شعورهم بهويتهم الإسلامية والتي يجعلونها متناقضة مع هويتهم الوطنية. يعني مثلا في خطاب أخيرا اسمه هيت مسلم ليتر، اللي هو خطاب بالحث على كراهية المسلمين، استغلته بعض الأطراف
يهدف هنا في بريطانيا على سبيل المثال لتعزيز عزلة المسلمين، يعني يقول لهم لا تخرج، الناس تستهدفك، أنت المجتمع البريطاني لا يحبك، احنا اللي خلي بالك احنا دايما اللي هنقدم لك الحماية. هذا النوع من سرديات رديئة جدا وتزيد من عزلة المسلمين وإحساسهم إن هم ضد المجتمع الأصلي أو المجتمع ذو البشرة البيضاء، هو ضدهم ويحاول تهميشهم أو مصدر خطر ليهم. نعم. نعم. السيد صلاح الأنصاري الباحث في معهد كويليام، كنت معنا من لندن، شكرا.